بالنسبة للنيسان كاشكاي، هذه هي ال version Tekna Plus، كتخرج ب 37 مليون. وبالنسبة les options فيها كل شيء عادي، ابتداء من mains libres، من 4 البيبان mains libres، toit panoramique، plafond noir، rétroviseurs rabattables، ال musique، système musique Bose، ال boîte automatique، 6 الفيتازات، موتور 1.6 كي développer 136 ديال الخيل، start stop، assist lane، كتسوق في الشرطة بوحدها، Distronic الا خرج لك شي واحد في الطريق، الكاميرا 360، ال clim digitale، les sièges en cuir chauffants، كيسخنوا وكيتحركوا بالضوء، يعني كراسة بالضوء، زائد mémorisés الا بغيتي mémoriser على واحد، جوج، ثلاثة. ال volant multifonction طبعا، كتقرا البلايك، essuie-glace والضوء خلاص. فيها ال pare-chocs automatique مع الدوران، فيها ال phare ديال اللي كيشعل اوتوماتيك اذا خرج لك شي واحد كيهبط، صافي خلاص. ال cuir قلتها لك. موديل نيسان 2018، ضربه 90 الف كيلومتر.